السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم في احسن الاحوال، ويكونوا اموركم مزيانه ويكونوا احوالكم جيدة يا ربي، وتكونوا ديما فرحانين. يا ربي اي واحد تمنى شي حاجة في خاطره وفي قلبه كيتمناها شحال هادي، يا ربي ترزقها ليه بهاد العواشر هادو. ايوا البنات كتعاودوا كلشي بخير. ايوا كاين شي حولي، كاين شي ضحية، كاين شي خير. ايوا قولي ضروري منه. ايه هاد العيد والله الا فيه، ما عرفت واش غير من عندي ولا فيه، يعني كتجري كتسير لهنا جي لهنا سير لهنا جي لهنا، في الخرف كاين بحال دابا ديك الضحية كدوز تقريبا نص النهار صافي، مع ديك الظهر كيود الظهر صافي الناس جمعوا، صافي جمعوا روينه حيدو كامل داكشي صافي، كيقطعوا اللحم حطوا داكشي في الثلاجة صافي. مشى داك العيد اللي الناس كي السيمانة وهما كيوجدوا ليه، وهما كيوجدوا في الحوايج، وهما كيوجدوا في نتقدى لهادي، نتقدى شوية، نتقدى البصله، نتقدى ما خلاو ما تقدى. ايوا صافي داكشي كيدوز هكا النهار، نص النهار الاول صافي، نص النهار الثاني راه سميتو. المهم قلت غير نشارك معكم هذا الفيديو هذا، قلت نقول لكم عواشركم مباركة. ما كيف ما كتعرفوا ما بقيتش كنلوح لا فيديوهات بزاف، يعني ما كتكونش عندي الوقت وما يكونش عندي زعما شي حاجة باش نصور وباش ما عرفتش والله ما بقاش كيكون عندي حتى اش غنقول لكم. المهم ما كنصورش ديما عندي شي فيديوهات ان شاء الله ندير لهم المونتاج ونلوحها لكم، وما عرفت واش غنشارك معكم زعما الاجواء ديال العيد ولا لا. المهم الا لقيت شوية نشاركو معكم، ما لقيتش سمحوا لي حتى المرة اخرى ان شاء الله ونشارك معكم شي حاجة اخرى. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم ما قلتش لكم شنو كاين في الفيديو، راكم شفتوا بعينكم. المهم كيف ما شفتوا وجدت الفطور، فطرت انا بوحدي اللي فطرت، درت غير القهوة والحليب، وشريت هكا كرواسون وشريت كوميره. ايوا فطرت هنا، جيت قلت شنو غادي ندير، شنو غندير زعما. كنت الغدا ما كنتش ناوي نصور الغدا ساعة، قلت بلاتي نصورو. المهم هنا درت الروز وحكيت الجزر وحكيت قطعت البصله هكا، قطعت مطيشات، خضرت عليه الطون. المهم خلطت كامل دوك المكونات هكا، درت غير شلاضه وصافي. شلاضه اللي غندير والعصير صراحة كلينا فيه، اش غنقول لكم زعما يا سلام، واحد شلاضه واحد شلاضه فنه فنه. ان شاء الله نشاركها معكم بالتفصيل شي نهار، حيت دابا ما شاركتهاش معكم كله ملي كان غير ملي حطيتو هكا في الطبيسيل قلت علاش ما نصوروش، عجبتني هكا وكتشهي، قلت علاش ما نصورو ونقول لكم شنو كاين فيه. ايوا هادشي اللي كان الغزالة ديالي. هنا صافي درت جيت باش ندوز ندير شوية العصير حيت الحال سخون بزاف عندنا في أكادير، سخون الحال بزاف، حرارة يعني الصهد. الحمد لله زعما كيتبدل الجو، مثلا في الصباح كيكون الشمس حارة بزاف، ولكن غير مورا الظهر الفوق صافي كتكون الحال بارد الحمد لله، كيكون كيتبدل الجو. عاودوا في الليل عاوتاني كيكون شوية ديال الحرارة. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله على كل حال. وقتها هادي يعني الوقت ديال الصهد هو اللي جا. ايوا هادشي اللي كان، داكشي علاش قلت ندير شوية ديال العصير باش نتبردوا بها. عرفتي الا ما كاين شي حاجة باردة راه ما كاين والو في هاد الصيف. راه كندير انا الماء في الفريغو كيوليو قاصحين كنشربهم، ما نقدرش نشرب واخا نكون فيا الموت ديال العطش ما نشربش الماء من غير ما يكونوا الماء باردين، واخا كيكونوا راه كيكونوا ضارين، يعني راه كيكونوا الكلاوي ما خصكش تشرب داك الماء بارد بزاف. ولكن انا ملي كتكون فيا العطش وكيكون فيا الحرارة صافي ما نقدرش ضروري نشرب شي حاجة باردة. ايوا المهم شفتوا شلاضه درتها في هاد الطبيسيل هادي، جاتني هكا جاتني صغير، خويتها في هاد الطبيسيل الثاني. المهم درت هنا ال maïs ودرت القزبور كيف ما قلت لكم، درت البصله، درت المطيشه، درت الروز، درت الطون. شنو درت عاوتاني؟ درت هذا اش كيقول هذا ديال الشلاضه اللي كنفرشو شلاضه، الخس حتى هو قطعته هكا قطع صغار درتو. الصراحة كيف ما قلت لكم درت واحد شلاضه بنينه بزاف وزوينه، ودرت ليها هكا المايونيز. مايونيز حتى هي درتها ليه عليه فوق. ايوا هادشي اللي كاين. تقدروا تقطعوا حتى الزيتون، ما عنديش، كتقطعوا حتى الزيتون هكا قطع صغار وكتخويهم تخلطيهم معاه، كتجي بنينه بزاف الزيتون الكحل والزيتون عادي اللي كناكلو. ايوا هادشي اللي كان. شفتوا العصير، يا سلام يا سلام اللي قال واحد يا سلام يا سلام. ايوا هادشي اللي كاين. المهم صافي غادي نديرو دابا في الثلاجة باش يبرد. ايوا بما نمشي ان شاء الله نتغدى. شفتوا شلاضه كيف جات؟ الصراحة جات بنينه بزاف وجات زوينة غير في المنظر ديالها، كتشهي غير في المنظر كتشهي. ايوا انا درتها في الطبيصي الواحد وكليناها. الا بغيتو ديروا كل زعما هكا في الطبيصي الصغار، ديروا في الطبيصي الصغار. انا درتو في الطبيصي الواحد باش ناكل، حيت ما درت حتى شي حاجة اخرى من غير العصير وشلاضه بوحدهم اللي درت. ايوا هادشي اللي كاين الغزالة ديالي. قلت غير نشارك معكم واحد الفيديو صغير ونسلم عليكم ونقول لكم عواشركم مباركة، ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا يا ربي، وتكونوا فرحانين في حياتكم وتكونوا سعداء في حياتكم، وان شاء الله يا ربي الله يحقق لكم اي حاجة تمنيتوها في خاطركم. ودعيو معايا حتى انايا بالمثل. ايوا صافي. المهم غادي نخليكم تشوفوا الشلاضه، حيت صورتها بزاف بحال هكا، حيت ما صورتهاش في الاول، قلت نوري لكم الشكل ديالها. ايوا صافي هادشي اللي كاين، وغادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ويا رب تكون خفيفة وظريفه على قلوبكم، وتكونوا استمتعتوا معايا في هذا الفيديو. ولا كنتي اول مرة كتشاهد القناة ديالي ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد ديالي. ما تنساوش ليا الكومنتات، تكتبوا ليا في الكومنتات و partage. وكنشكركم بزاف بزاف، وتهلاو ليا في راسكم. خليتكم في رعاية الله الى الفيديو الجاي ان شاء الله. الى اللقاء.